برسم الشعب اللبناني تحية لكم. مليار اورو هي حل السيد مئاتي لملف النزوح السوري. مليار اورو من المفوضية الأوروبية. شو بتعني المليار اورو؟ مليار اورو بتعني انه اي مطلب لبناني رسمي لاحقا بسياق معالجة ملف النزوح السوري رح يكون غير ممكن، لأنه السيد مئاتي ماضي اتفاقية مع المفوضية الأوروبية. النقطة الثانية والأخطر أنه من هلأ لل 2027 لبنان بطل بلد عبور. لازم الشعب اللبناني يعرف تماما أنه هيدا الملف ما له حل طالما منظمات الأمم المتحدة بعدها موجودة على الأراضي اللبنانية، NGOs، طالما المفوضية الأوروبية عم ترشي المسؤولين اللبنانيين، طالما الملف ممسوك من حكومة مبتورة باعت كرامة شعب وسيادة وطن بمليار أورو. ويلي ما عم بيخبروك إياه يا شعب لبنان، أنا رح خبرك إياه بكل صراحة ووضوح. لبنان رهينة الأمم المتحدة، لبنان رهينة المفوضية الأوروبية، لبنان رهينة البنك الدولي، لبنان رهينة فساد، لبنان رهينة شبكة عنكبوتية هن مش قادرين يطلعوا منها، لذلك هن ما عندهم أي حل لملف النزوح السوري. أنت اليوم يا شعب لبنان مطالب بموقف تاريخي، ما حدا يوهمك بآمال واهية، ما حدا يوهمك بحلول مصداية، ما عندهم أي حل. أنت الحل، وحدك أنت الحل يا شعب لبنان. وكل شيء من يوم ورايح رح يصير، رح يكون برسمك أنت. الله معك.